المناظر كي دايرة ولا. واعرة. ها. بوليس. تحياتي الناس الشمال كاملين en général. تحياتي با جانيتو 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 جانيتو. Vitesse limite autorisée. تحياتي خويا جانيتو، تحياتي الناس الشمال، تحياتي للمغاربة كاملين داخل وخارج الوطن. ربي يحفظكم، واحلى تحية من عند خوكم نوفل. شو سبحان الله، بلادنا زينة والناس تيحماق. ايه البوليسي ما خصنيش نصور. لا انيس وجات ماشي انيس. ما نصوروش، ما نصوروش. انا دابا غنحبس امريت. واخ يلا تكلمي على الحاجة الزينة ديالي. هنا عندهم بزاف la forêt. خويا ما خاصك فيا هكا. شكون اللي سكتك؟ ولدك. اه. ولدك. ولدي؟ ايه. هاد هذا. لا لا، عفاكم، عندك النبي، النبي اخويا، شوفك قدامك، الله يحفظك. بغيت نعرف ايه الفرق ما بين المسؤولين ديال الشمال والمسؤولين ديال مكناس. سبحان الله، شوفوا كغيط ما تلقاوهاش، بحال المسؤولين د مكناس ناعسين. دفنتو هذيك المدينة، دفنتوها رياضيا، طبيا، في les activités ديالها، دفنتوها بكل شيء. الله ياخذ الحق، هادشي ما نقول. شوفوا الناس اللي خدامين على راسهم. تحياتي للناس الشمال. شوف وديروا النفس يا المسؤولين المكناس، وديروا النفس. ومن عند نوفل المكناسي ديروا النفس، راها مدينة كبيرة وعاصمة إسماعيلية وقتلتوها وضيعتوها. أديروا النفس. شوف خضر عويناتك المسؤول، واش نقول لك المسؤول ولا نقول لك الشفار؟ ولكن تحية من عندي، ربي يحفظك المسؤول. ها خضر عويناتك، ها خضر عويناتك المسؤول. سبحان الله. تحياتي الناس الشمال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه أحلى تحية تقدير واحترام المكناسي للجمهور اللي تيحبو واللي تيكرهنا الله يعفو عليه، واللي بغانا الله يسهل عليه، واللي يكرهنا الله يحن عليه. تحياتي ومرحبا بكم في مدينة الفنيدق. واحد التخييمة إن شاء الله بإذن الله بدات من الأول، من البارح، من البارح بدات، من البارح إن شاء الله بإذن الله في الشمال، ومازال كل مرة إن شاء الله نصور لكم بلاصة. هذه الدخلة ديال الفنيدق. تبارك الله وتبارك الله وتبارك الله على المسؤولين ديال الشمال، أقسم لكم بالله خدمتوا المنطقة ديالكم، برافو عليكم، برافو عليكم، برافو عليكم. وهذه تحية من مكناسي للمسؤولين الشمال والناس الشمال كاملين sans exception. تحياتي لكم الخوت. هذه الدخلة ديال الفنيدق. تحية لمن جانيتو، تحية جانيتو من عند العائلة. ها هي با جانيتو، تحياتي، راك عزيزة جانيتو، اقسم لك بالله عزيز ورجولة وتبارك الله عليك، وراك غادي مخير. الله يجعل ربي يسهل لك الامور خويا جانيتو. شوفوا الفنادق، شوفوا تبارك، شوفوا الارض، شوفوا الارض. راني تندق على المسؤولين ديال المدن كاملين، خدموا لنا البلاد، خدموا لنا البلاد، الرب العالي خدموا لنا البلاد، وخدموا البلاد وسهلة تخدموا البلاد. الله يحفظك اخويا حبيبي، اقسم لكم بالله سهلة، خدموه بالنية وبالصفا والبلاد مزيان. يفكر بنادم بانه كان مواطن عاد ولا مسؤول، ما تفكرش بانك وليتي مسؤول c'est bon دير ما بغيتي، تفكر راك كنتي مواطن قبل ما تولي مسؤول. شوف تبارك الله، شوف شوفوا تبارك الله، شوف احياء دو الفنيدق كي دايرين. شوف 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 شوف، والله تقول راكي في l'Europe، on dirait on est en Europe، والله ما تقولوا راه حنايا في اوروبا. وتحياتي، وغنتمنى ان شاء الله كل مرة نصور لكم حاجة زوينة. يلا خوتي، احلى تحية. الدور هذا الله اكبر كبيرة. تحياتي. سماك العزيز، كل توفيق لك في comme d'habitude رجعنا لكم. التجربة مع مرحبا فريق بكم. من جديد، الفريق اللي كما قلنا الشاطئ دون ضيق. قبيلات في الفيديو الاول غلط، صحابني راني في الفنيدق وانا راني عاد في المضيق. الغلط تيوقع في القنوات الكبرى وتيوقع الغلط. المهم تحياتي، مرحبا بكم في شاطئ المضيق. وانت الخوادري بقى ساكت مخليني مركب، ما يقولكش لا راه دار الديار. الملك العزيز كان ممكن يتجدد لي اللقاء اذا مع الفريق اللي تحدث مع الصعود، ولكن الفريق مازال ها هي عاد طريق الفنيدق. مباريات ايضا كره مرتقبه. نكرب العالي تبارك الله، هذا المضيق غزال بوانا. غزال. اقسم لك بالله. فوقاش ثورة الملك والشعب؟ le 20 ياك؟ Le 20. ان شاء الله. المهم عيد اليوم اخويا le 20. ذكرى ياك؟ المهم ذكرى اليوم سعيدة. هو هذا. اليوم le 20، اليوم العيد. ايوا ذكرى سعيدة لجميع المغاربة، لا داخل الوطن لا خارج الوطن. داخل الوطن من طنجة للقويرة. زيد اشد. خارج الوطن اوروبا، اسيا، امريكا، فيما كنتم. تبارك الله الله خوتي، لا بلادنا الزينه، بلاد راه ودنا الدور. ربي يحفظك امويتي يا ربي، امين. ها انتم اخوتي، اللهم لك الحمد، بلادنا زينه، والله الا بلادنا زينه. خص المسؤولين قلبهم يرطاب والبلاد تزيان. يا وقولها وضحك عليها. وين طبقوا هذاك المثل تاع la vie est belle و il faut être toujours souriant. والله الا الدنيا تزيان ولا لا ريان؟ la vie est belle ياك ابا؟ كيما تتقول جداتك. ربي يحفظك. ها انتم كما تتشوفوا طايحة شوية تاع الضبابه، ولكن الجو واعر معتبر، الله اكبر كبيره. كل مرة نصور لخوتي شويه. ان شاء الله باذن الله الا وفقنا ربي غادي ندير لكم واحد الجولة ان شاء الله اللي غتبدي بمدينة الشمال، ما بالمنطقة الشمالية ان شاء الله باذن الله، ونبقاو غاديين كل منطقة ان شاء الله باذن الله نعطيوها حقها، وان شاء الله نبدي واحد المحتوى اللي غادي يكون نقي ان شاء الله باذن الله. اللي نقدر نقول لكم ان شاء الله تمنينا الاعجاب ديال خوتي المغاربة كاملين باذن الله. في اي بلاصة مشيت غادي نصور، وان شاء الله كل منطقة نعطيها حقها. مرة مرة نبقى ندير لكم ان شاء الله شي لايفات شي بلاصة تاع الطبيعة تكون مزيانه ان شاء الله. يعني غادي نعطيو للبحر حقه، ونعطيو للطبيعة حقها، ونعطيو للجبال حقه. المهم الشمال تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. ومازال ان شاء الله عندي واحد الجولة ان شاء الله في الشمال، مازال غادي ان شاء الله باذن الله نولي العوين تبا الحسن. ديك المنطقة عجبتني بزاف هذه المنطقه، وبغيت نعرفها للمغاربه، لواحد المنطقة غزاله ان شاء الله، اللي غادي يكونوا فيها حلقات طويلة ان شاء الله. غنجلس فيها واحد 3 jours ولا 4 jours، ماشي دابا ان شاء الله. Passez la vitesse limite autorisée. نولي لمكناس ونعاود نولي لها ان شاء الله. واحد الغابات شامخه، واحد الطبيعة غزاله. نتمنينا الاعجاب ديالكم. معكم خوكم نوفل المكناسي بحله جديده. تنتمنى الدعم و abonner و j'aime و commentaire زوين. وتحياتي لخوتي كاملين، تحياتي الناس ديال مكناس، الرجال ديال مكناس والمغاربة كاملين. الله يطلق سراح خويا يونس حيده ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله اللي غادي نبديو ان شاء الله شي محتوى زوين. وكما تيقول لك نسى بنادم ينساك، واللي ما نساكش عرف راسك راك ضارو. صافي، هادشي اللي داير في بالو عرف راسك راك ضارو في شي حاجه. المهم حنا ما دايرين في بالنا حتى شي واحد، وما تيهمنا حتى شي واحد. شنو تتهمنا؟ تتهمنا قيمتنا، تتهمنا الاحترام ديالنا، تيهمنا نشوف ولادنا يشوفونا بحله جديده، العائلة ديالنا يشوفونا بواحد الحلة جديده، وما يبقاش يقول لي بنادم لا انت اللي خرجتيني ولا انت اللي دخلتيني. الله يسهل على اي واحد، الله يتوب على اي واحد، الله يعفو على اي واحد. ومرحبا بكم في الشمال.